ولد العقرب 22 2 2013. الله اكبر. لا تصفوا، لا تصفوا. كان مستهدف كاميرا. 5 ملي. لا قصر بس. لا لا تجوا. شو يا فراس؟ شايف ضرب هاي الحوية هاي. الله يسلمك، الله معك. ايه ايه. يلا زيادة شوي بهالجبل هون شوي. كثير يخوف موقت. وخط يمينا 5 ملي. 5 ملي. 5 ملي يمينا، 5 ملي. عم يضربوا على الحوري. طلعوا على طلعوا من تحت. بعدين بده تركيز فوق يا أبو. يا أبو عيسى. على مكان الخنازير. نار. الله اكبر. بعد يا وائل. دقايق. يمين يا معلم، اجت بالتراب، محل الضربة، محل الضربة الأولى اجت بالتراب. لا عندهم حمير، لا عندهم حمير، لا عندهم حمير. خلص عندك شوي. ان شاء الله باذن الله كلها بتراب. بس 5 مليون على الموجة. لا تجي بالتراب يا كي عليها ولا حيوان. يا سيدي قالوا لها 2000 عرض عينكم. طيب جاهز مستعد؟ شادي، قول له شادي. عبد الرحيم. عبد الرحيم. مستعد؟ رميل. لسه. عبد الرحيم شو قناة؟ شادي. شادي. شادي؟ سجل الحكي. فراس. فراس. فراس، إيه. فراس. ماشي ماشي. يا سيدي اعطينا نار. ترى بيجينا فراس شقتين ونرحب فيهم وقعنا فيهم. وين هذا؟ من اين؟ من اين؟ من اين؟ من اين؟ من اين؟ يا شباب، هاي طرف واحد، طرف واحد. خلص خلص.